السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الوصفه تاع تحليه بذوق الفراز، يعني بدون فراز، بذوق الفراوله. هذه التحليه تجي بزاف بنينه وخفيفه وتوالم للسهرات الرمضانيه، يعني حتخرج لكم كميه كبيره. هنا راني قسمت معكم في اول فيديو باش تشوفوا القوام تاعها، ان شاء الله تعجبكم ونجوزوا طريقه التحضير. هنايا اول حاجه نبداو بها هي الشربات. عندي هنايا كاس الا ربع سكر عادي مع كاس ونص ماء، معناتها كاس الا ربع سكر والضعف تاعها كاس ونص ماء. نخلطوهم هكذا شويه ونحطهم فوق النار كي يبدا الخليط تاعي يغلي، نحسب له 10 دقائق ونطفي عليه. هنايا راح نكه الشربات تاعي بالعطر تاع الفراز، معناتها هو راهو عطر وملون في نفس الوقت. نخلطهم هكذا شويه ونخليهم تكوتي حتى يبردوا، معناتها نخليهم تكوتي يبردوا في غردهم. ونجوزو نحضروا الكيكه. بالنسبه للكيكه راح نحتاج 2 حبات تاع البيض يكونوا بحجم متوسط، مع رشه تاع الملح وربع كاس سكر. مانيش رايحه نكتر السكر في الكيكه تاعي هكذا باش ما تجينيش حلوه سقهم. هنايا ضفت نصف كاس زيت نباتي لافاني ليكيد ولا الغبره. ونجي هنايا نخلط المكونات تاعي بالباتور، واللي ما عندهاش الباتور تخلط بيديها، المهم لازم يذوب هذاك السكر هكذا باش الكيكه تاعكم تجيكم خفيفه. وهنايا نضيف كاس الا ربع حليب يكون عادي، معناتها حليب بارد ولا نورمال، المهم ما يكونش دافي. ونزيد نضيف مغرف كبيره تاع الخل راهو محسن للكيكات ولا العجائن تاعكم، مع كاس يكون ممسوح فرينه وزوج اكياس خميره كيميائيه. وزن الكيس 10 غرام، معناتها رانا رايحين نحتاجو 20 غرام. وقلت لكم السكر ما كثرتش انايا في الكيكه تاعي، درت ربع كاس هذا ما كان، بيسك راني رايحه ندير هاد الشربات على هذيك ما كثرتش باش ما تجينيش حلوه تقهم. وهنايا بعد ما خلطتهم كامل راني حنضيف ربع كاس ماء يكون مغلي ولا يكون سخون، المهم لازم يكون سخون. هذاك الماء راح يعطيكم واحد الخفه في الكيكه تاعكم بزاف بزاف هايله. هنا شوفوا ما دخلتهاش الطيب، شوفوا لي برك هذيك الثقوب اللي دارتها. هنا جبت سنيوه الطول تاعها 30 والعرض 20. شوفوا هذوك الثقوب كيفاش جا دايرين، هذا من الماء السخون راح يعطيكم واحد الخفه في الكيكه تاعكم بزاف هايله. هنايا رشيت السنيوه تاعي، دهنتها بشويه تاع الزيت ورشيت عليها الفرينه. هنا الفور تاعي لازم يكون سخون على درجه حراره متوسطه، معناتها كي تبداو تخدموا الكيكه تاعكم شعلوا لنا الفرن تاعكم وخليوه يسخن على نار تكون متوسطه 160 درجه ولا 180 درجه، ودخلوا الكيكه تاعكم طيب لكم من تحت ومن بعد شعلوا عليها من الفوق. بالمهم ما تبقاوش تحلوا عليها كل دقيقه هكذا باش تطلع معاكم. وهنايا الكيكه تاعي بعد ما طابت لي، شوفوا هذيك الخفه، وشوفوا يعني جات خفيفه ومتقبه من الداخل، جات ولا اروع كي ضفنا لها هذاك الماء. هنا نجي نتقبها بالفرشيطه بهذه الطريقه. المهم تتقبوها بهذه الطريقه وتجيو تشربوها بهذاك الشربات، راهي رايحه تدي لكم كامل هذيك الشربات اللي طيبناها. قلت لكم كاس غير ربع سكر مع نصف كاس، عفوا كاس ونص ماء. تخلوها كي تبدا تغلي تحسبوا لها 10 دقائق وتطفوا عليها. هنا كي تكونوا تشربوه في الكيك تاعكم، الكيك تاعكم لازم تخلوه يبرد مليح وباش تشربوه بالشربات تكون بارده، زينو يجيكم معجن. بالنسبه للكريمه عندي هنايا 4 كيسان تاع الحليب يكون عادي، معناتها كريمه تاع الفلان راكم رايحين تحتاجوا 4 كيسان تاع الحليب مع 2 مغارف، عفوا 3 مغارف يكونوا معمرين مليح سكر عادي، و2 مغارف يكونوا معمرين مليح مايزينا. وهنايا عندي الفلون بذوق الفراز، راني رايحه نستعمل 2 علب، كل علبه فيها 50 غرام، معناتها راكم رايحين تحتاجوا 100 غرام. واللي ما عندهاش الفلون هذا تاع العلب، عندها هذاك تاع الشكاره الكبيره ولا الميزان، دير حوالي 6 مغارف ولا 5 مغارف يكونوا معمرين مليح كبار. هنا نخلط الخليط تاعي مليح مليح ونحطه فوق النار. هنا راني ضفت العطر تاع الفراز ونحطه فوق النار مع التحريك المستمر، معناتها ما تنحوش كامل، ما تحبسوش على الخلط حتى تعقد معاكم، ودير هذيك الفقاعات تطفوا عليها، ما تخلوهاش تعقد بزاف. هاي ليك مجرد انها دير فقاعات تنحوها وتجوا تفرغوها على الكيكه تاعكم وهي سخونه، يعني ما تخافوش على الكيكه تاعكم. قلت لكم المهم الكيكه تاعكم كي طيب لكم خلوها حتى تبرد مليح مليح، والشربات تبرد مليح مليح باش تسقوها يعني بهذه الطريقه، بيسكو اذا سقيتوها وهي سخونه راح تجيكم معجنه،
راح تولي عجينه من الداخل. هاي ليك هنايا نخلي الكريمه تاعي يعني تبرد برا، ومن بعد ندخلها للثلاجه وتحكم روحها. بالنسبه للتزيين عندي هنايا ديكو فروي، ماشي ديكو جل، ديكو فروي. هنا راح تلقاو فيه واحد هكا القطع صغيره تاع الفرز. واللي ما ديرش ديكو فروي معناتها عندها ديكو جل، دير ديكو جل عادي ولا سوبر كريم. كاين تانيك سوبر كريم بذوق الفرز، وكاين ديكو جل. هنا هذا برك تلقاو فيه واحد القطعه هكا صغيره تاع الفرز. راهو يدير 20,000 هاد البواطه، دير 20,000 وراح تشد معاكم مده طويله وديروا بها عده تحليات، تجي بزاف بنينه. وهذا ديكو فروي ما يجيش حلو بزاف، معناتها كي تكونوا تاكلوا فيه تحسوا بواحد البنه هكا تاع الحموضه كيما اللي ناكلوها في الفراز، ماشي كيما ديكو جيل ولا سوبر كريم يجي حلو شويه. هنا المهم تدهنوا كامل هذاك الفرون تاعكم، الكريمه تاع الفرون تاعكم بهذاك الديكو فروي هايليك، وتجوا تقسموها هنايا، تقسموها قطع صغيره قطع كبيره، هذا الشيء يبقى ليكم نتوما، يعني الحريه تبقى ليكم. هنا انا دارت لي 12 قطعه، يعني قطعه راهي كبيره. ونهاية التزيين الاخير عندي هنا كريمه لا شانتيي، كنت طلعت نص كاس كريمه شانتيي مع نص كاس ما يكون عفوا نص كاس حليب يكون بارد مليح، طلعتهم ونجي ندير هادو لي غوزاس هكا بلا بوش ولا دوي فوق الحبه تاعي. هنا عندي كاوكاو ايفيلي محمص، التزيين يبقى اختياري. وهنا نكمل تزيين كامل ونتلاقاو في صحن تقديم. هاي كانت التحليه تاعي بعد ما كملتها، كنت فوق هذيك لا شانتيي درت شويه كاوكاو ايفيلي وشويه توبينغ هذاك تاع الايس كريم. المهم تزييني توجور يبقى اختياري. هنا نجي نقسم معكم حبه باش تشوفوها كيفاش جات دايره من الداخل، وكيفاش جات القوام تاع الكيكه والقوام تاع الكريمه تاع الفرون تاعي. وما تخافوش تقولوا تجي حلوه بزاف، رانا درنا يعني سيينا كيفاش نقسم لكم كامل السكر، وين تحطوا وين ما تحطوش بزاف. الكريمه راهي فيها 3 مغارف، والكيكه راهي فيها 4 كاس، والشربت راهي فيها كاس الا ربع. شوفوا هنا الطبقات كيفاش يجوا باينين، وهذيك الكيكه تجي خفيفه، تجي كي تحطوها في فمكم تهبط وحدها، وهذيك الكريمه تجي شاده روحها. المهم هذه التحليه تنتكل لازم تاكلوها وهي تكون بارده، كما نعرفوا التحليات اذا يكونوا تاكلوهم يعني بريسك هذاك وجدتوهم وتاكلوهم مش حتجيكم بنينه كيما تكون بارده بزاف. انا دوك نقسم معاكم بالملعقه باش تشوفوا القوام تاعها كيفاش جا داير. تقسم معايا بكل سهوله، جربوها ماكمش رايحين كامل تندموا، بزاف بنينه وخفيفه في نفس الوقت. وهنايا رانا لحقنا نهايه الفيديو، انا ماليا نقول لكم تهلاو في رواحكم ونتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديده. مع السلامه.